ليكيب حنا عمورا يعني وليد الفيلاج تاعنا وشجعوه وشجعوا المنتخب الوطني هو الاول وشجعوا عمورا معاه على خاطر عمورا جزائري والجزائر هي كلش الكل الكل في الكل الجزائر هي فوق راسنا عمورا والملاعب الاخرين فوق راسنا كامل والجزائر هي الاولى وين دو تريفي براجيري وين دو تريفي براجيري عطينا كلمه انا جينا وراك عمورا ليكيب ناسيونال وعمورا بس ساج 18 رانا معاك رانا وليد الحوم في ربعه وليد الحوم في الزلزلاوي يهضر معاك اخر كبير احنا جيت اول مره طلعت لنا جوا ولا بريمير فوا وفي 4 سنين ديجا بدا يطلع وان شاء الله يكون الخير على الفريق الوطني ان شاء الله.